أنا ريم منصور، مصممة إكسسوارات وحلي، خريجة تربية فنية تخصص حلي. هنشتغل النهاردة حاجة بخصوص عيد الأم ورمضان، هندمجهم مع بعض. فهنعمل سبحة بخرز العقيق نصف الكريم، مش العقيق الحر. اخترت درجة لونها بيج، في درجات البيج الفاتح مع البنيات. عملت تصميم لكوين لعيد الأم بكلمة ماما حبيبتي، مامتي حبيبتي. رسمته ونفذته في الورشة اهو. هشتغل السبحة، هعمل سبحة 99 كبيرة. هستخدم طعم الفواصل بتاعتها بالهيماتايت الذهبي هو ده. هستخدم الخيط الواير اللي هنحط فيه الخرز بتاع السبحة. الأدوات بتاعتي هتكون البنسة والقصاج والقصافة، وهستخدم دبابيس مطلية عشان ما تغيرش لون، وهستخدم الستوبرز اللي هتقفل على في الفينش النهائي اللي هقفل بيها السبحة، والزرد اللي هربط بيه الكوين في السبحة. هبتدي هاخد طول الخيط تقريبا هناخده حوالي 50 سنتي بالوايم كده، باخده دبل عشان يفضل يعيش معانا من التسبيح. وممكن نستخدم السبحة دي سلسلة كمان، ممكن نلبسها كعقد زي اللي انا لابساه ده. رسمته بالنص بالظبط عشان ابتدي اشتغل. عملته بالنص، هاخد فرع من الفروع اللي انا جايباها، ابتدي الضم. عندنا السبح بتكون مقاسات مختلفة، من اول ال 33 حباية، في دلوقتي بتعمل الألف. عندنا السبح ال 33 ممكن تتعمل زي الأساور، بتكون بمقاس الإيد صغيرة، والحجر بتاعها بيكون مقاس 4 سنتي أو 6 سنتي. الحجر اللي احنا بنستخدمه ده مقاس 8 ملي. دي السبحة الأسورة اللي احنا بنتكلم عليها، بتكون كده شكلها، تكون سبحة في الإيد تلبسها اكسسوار وفي نفس الوقت تسبح بيها في الإيد. ده المقاس الحجر بتاعها بيكون صغير كده. ودي 33 مقاس 8 سنتي برضو، 8 ملي. ده شكل ليها برضو معمول مسبقا. ودي برضو نفس الفكرة، بس انا عاملة اضافة ليها للكوين باسم صديقة ليا. ودي 99 بس حاجة فيها هلال كده عشان مناسبة رمضان ان شاء الله. ارجع اكمل السبحة بتاعتنا. انا ليه اخترت السبحة؟ عشان السبحة سهلة جدا، نقدر اي حد ما عندوش خبرة في ان هو يعمل حلي او اول مرة يعمل حاجة، ممكن يقدر يجيب الحاجة بكل سهولة من محلات الخرز في كذا مكان دلوقتي بقت منتشرة. يقدر يجيب الافرع ويشتغلها بكل سهولة. ممكن اي ربة منزل تنزل تهادي بيها حد من صحابها لرمضان، تجيب الخامات زي ما احنا شرحنا كده بنفس الحاجات، تتباع بكميات قليلة، مش لازم تجيب كميات كبيرة، وتبتدي تلضم زي ما هنعمل دلوقتي وهنتعلم النهارده، وتخلصها وتحطها في كيس هدية وتقدمها لها بمناسبة رمضان، عيد الأم. مش شرط تبقى مركبة فيها كوين زي ما أنا عاملة، ممكن تبقى مركبة فيها شرشوبة، ممكن تبقى سادة من غير حاجة فيها، بس تعمل الشرشوبة بالخرز. هكمل السبحة دلوقتي. زي ما قلنا احنا ممكن نلاقي أحجار مش كاملة، فبنشيلها خالص من الشغل بتاعنا عشان تبقى السبحة مظبوطة.
ده الفاصل بتاعنا بتاع السبحة. هنكمل الجزء التاني بتاع السبحة. هناخد فرع جديد. احنا بنشتري الفرع بيكون ممسوكين في بعض كده، هنقص منه. انا ليه استخدمت الواير؟ الواير بيكون امتن من الخيط الحرير اللي بيتلضم بيه، بيعيش اكتر وما ما بيتنحلش زي الخيط. هنركب الفاصل الاخير كده. احنا في الجزء الاخير بتاع السبحة. كده احنا قربنا نخلص السبحة خلاص، ظبطنا الاعداد، فاضل لنا بس الجزء ده هنكمله. بيكون شكلها كده الفاصل بتاعتنا اهي، فاضل لنا جزء بسيط فيها. ممكن اي حد يبتدي المشروع ده بكل سهولة، يشتغل الاساور، يبتدي بحاجة بسيطة اساور، عشان الواير هيحتاج له قفل وهيحتاج له تقفيل تاني، فممكن يبتدي بحاجة صغيرة ويبتدي يطور من نفسه ويتعلم مهارة تانية. انا كده خلاص هبتدي اقفل السبحة. ممكن نحط الفاصل الذهبي او ممكن نحط الحجر نفسه، اي حاجة احنا حابينها. انا بحب ان انا احط الفاصل الذهبي عشان افصل. احط فاصل وارجع احط عقيق. اجيب الكوين. انا زي ما انا قلت في الاول خالص ان الكوين ده انا عملته، رسمته الاول وصممته. كتبت كلمة مامتي حبيبتي. ممكن اكتبها بالطريقة دي او ممكن بطريقة تانية. انا اخترت ان هي تبقى كتابة يدوية اكتر، تبقى كأنها انا اللي كاتباها بايدي على الكوين نفسه. طليته بذهب مط واديته دقدقة اسمها دقدقة مارتل. اخترت الذهب المط، بيبقى لونه مناسب اكتر عكس الذهب العادي، بيبقى مناسب اكتر للموديلات اللي انا بشتغلها. ممكن يبتلي ذهبي عادي، ممكن يبتلي فضة، ممكن يبتلي روز جولد، في كل الالوان دي. هبتدي اركبها دلوقتي في السبحة بتاعتي. هجيب الستوبرز، بتكون حاجات صغيرة كده، هي دي، هاخد منها 2. انا مستخدمه الواير عشان في مميزات فيه، انه ما بيدي شكل السبحه، بيبقى مخليها مظبوطه. تاني حاجه ما بيمطش، ما بيتقطعش خالص. الخيط الحرير من كتر الاستخدام ممكن الحجره تكون من جوه مش مخرومه كويس، فممكن من كتر الاستخدام تخليه يتقطع. الخيط الاستك حسب نوع الاستك، في استك ممكن يفضل معانا كويس وفي استك ما ي... ما يكملش معانا كتير. وفي الخيط السنارة حسب السمك بتاعه، ممكن سمك رفيع يتقطع بكل سهولة، وممكن سمك عادي يكمل معانا شوية. كده هبتدي اقفل السبحة خلاص، بضغط على الستوبر جامد. هبتدي دلوقتي احط الاكسسوارز بتاعة الكوين.
السبحة بتاعتنا اهي. انا بس هضيف حاجة هنا عشان المنظر ده، هضيف له اضافة من زي اللي انا عملته برضو هنا. هحط حوالي 4 برضو، نجهزهم. احنا كده خلصنا السبحة بتاعتنا ال99. ممكن تتلبس عقد، وممكن تستخدم سبحة زي ما قلنا.